مذبحة بني مسوس أنا أقوله أيضا للتاريخ، الجنرال توفيق وراء هذه العملية. تؤكد هذا للجزائريين الذين تؤكد هذا للجزائريين وللضحايا، وهو لا يزال رئيس مخابرات إلى الآن. إلى الآن. هكذا هم الكثير من الجزائريين، بين ماض مشرق يفتخرون به وبين حاضر مليء بالمرارات مؤلم يستحون من ذكره ويهربون منه. ضيفنا والشاهد الجزائري الذي نعني هو السيد كريم مولاي، عميل سابق للمخابرات الجزائرية منذ عام 87 وحتى خروجه أو هروبه من الجزائر عام 2000. سيد كريم مولاي، أنا لا أدري أجلس الآن أمام عميل سابق للمخابرات الجزائرية، لا أدري إذا كانت أيديك ملطخة بالدماء، على كل حال هذا سنراه في خلال هذه الحلقة. على كل حال أرحب بك في أول ظهور علني لك على فضائية عربية وحتى أجنبية. أهلا وسهلا بك. أهلا وسهلا ومرحبا. ولكن أرجوك بداية، ما دمنا سنتناول ربما جرائم، قضايا حساسة، سترد أسماء بالتأكيد، أرجو منك أن تقسم اليمين بأنك ستقول الحق ولا شيء غير الحق، وهذا الطلب ربما أطلبه خلال هذا البرنامج هذه المرة الثانية الوحيدة. يعني مرة سابقة كانت مع فهمي شبانة، وهو أيضا للمصادفة ربما الغريبة في المخابرات الفلسطينية، والآن مع عميل للمخابرات الجزائرية. سيدي لو سمحت أن تقسم اليمين حتى تكون لهذه الحلقة شيء من المصداقية. أقسم اليمين أنني أقول الحق وكل الحق أمام الله وأمام الشعب الجزائري. وتم تجنيدي مباشرة بعد التحاقي بالجامعة من طرف أحد قادة الDRS. DRS هي المخابرات الجزائرية. اسم المخابرات الجزائرية. من جاءك بالضبط لانتقائك؟ الشخص الذي جاءني بالضبط اسمه عبد القادر، مكنا عبد القادر، واسمه الحقيقي فيما بعد عرفت أنه اسمه عباس. هذا الذي قام بتجنيدك. هذا هو الذي ضابط في المخابرات الجزائرية من البداية. وأنت كنت راضي؟ أولا أنا في البداية كنت راضي. لأن ليش؟ لأن سنة 87 كانت قبل بداية الغليان الشعبي، قبل بداية الأحداث. نعم. قلت أنا سوف أعمل لصالح الوطن، وأنا أنتمي إلى عائلة ثورية، وأبي من قدماء المجاهدين، وعائلتي كلها يعني ثورية، وعندي كثير من الشهداء في العائلة. وقلت أنا هذا شرف كبير لي أن أعمل لصالح المخابرات، لأنه في خدمة الوطن وحماية الوطن. لم أكن أعرف ما سوف يكون من بعد. هذا مثلا الشخصية الأخيرة لماذا قتل؟ يعني هو أيضا كان متعاطف مع الإسلاميين، كان ضد هذا المنحل. جلال اليابس هو أستاذ جامعي ومعروف لأنه كان وزير، وأيضا أصبح مدير لمعهد الدراسات الاستراتيجية الشاملة ومعروف في الجزائر. شخصية كبرى، شخصية يعني. طب لماذا اغتيل برأيك؟ لأنه بعيد عن السياسة ولا يريد أن يدخل المنعرج السياسي الذي تريده يعني المخابرات يا إما أنك معنا أو أنك أو ضدنا. وأنا أريد أن أشير فقط يعني المخابرات يعني ليس كلها يعني بهذا الوصف. في عناصر جيدة، فيه ضباط يعني من خيرة أبناء الشعب الجزائري، لكن هذه الناس اللي كنت أنا أتعامل معهم كانوا أنا يعني أسميهم الشياطين الدموية. كان في أستاذ آخر تم اغتياله، هو حمود حنبلي. هذا كان أستاذ شريعة بجامعة تيزي وزو. اغتالته المخابرات في سبتمبر 93. وأيضا يعني باش تشوف يعني هذه الجريمة، أي شخص يقول المخابرات قتلته، أعطيني أنت إثباتك. نحن نتحدث الآن وأنت أقسمت اليمين، أعطيني. نعم. إثبات بالدليل. إثبات بالدليل أني كانت عندي لقاءات دورية مع عبد القادر، أوكي، ومع جماعة عبد القادر في المخابرات. في المخابرات. وكانوا يدرسوا الأشياء قبل علنيا، يعني يدرسوا من نقتل ومن لا نقتل. يعني مش دائما، لكن في بعض الحالات عندما أكون معهم كانوا يقوموا بالأشياء هذه، لأن مرات أنا اللي أعطي المعلومات. طبعا أنت عميل. نعم. زي ما قلت بالنسبة لصالح جبيلي أنا اللي مديت المعلومات، لكن لم أعطي أي معلومات حول جلال اليابس أو حمود حنبلي. جبيلي طبعا سهلت أنت المعلومة بأنه كان كذا، لأن أنا اللي مديت تاريخ رجوعه الجزائر، تاريخ مغادرته. هل تشعر بذنب الآن بأنك شاركت في قتله؟ أشعر بالذنب لأني شاركته بطريقة غير مباشرة في قتله. طب هل شاركت في عمليات ثانية، عمليات قتل باليد؟ لم أقتل، للتاريخ لم أقتل.
أنت أقسمت. لم أقتل، أقسمت اليمين أني لم أقتل ولم أعذب أحدا. ولكن حضرت معهم. ياس أنت معهم. يعني في أنا بعض كنت الجاسوس العين والدليل. أنت خلال إعدادنا لهذه الحلقة قلت بأنك كنت تذهب أحيانا مع القتلة نعم. يرتكبون جريمتهم وأنت تنتظر. نعم. أعطيني بعض الحالات هذا. الحالات هذه فيه مثال اغتيال طبعا الأمثلة كثيرة. إرهابي. أنا أعطيك بعض الأمثلة فقط. اغتيال إرهابي اسمه بوجلطي محمد في سنة 92. اغتيل ببني عمران ولاية بومرداس. نعم. لأن أعطيك فقط واحد القوس. أعطيك فقط القوس. أنا أتحدث عن قتل الأبرياء. هذه المناطق السكنية. نعم. أعطيك واحد القوس أستاذ صالح لو سمحت. هو طريق الإرهاب أو زاوية الإرهاب بعجالة لأنه لن نستطيع أن نفي هذه زاوية الإرهاب كانت معروفة: البويرة الأخضرية، بني عمران، سوق الحد، ومن جهة أخرى ناصرية تيزيوزو، وبعدين ثنية، عين طايا، رويبة، الجزائر، وبعدين زيرالدا، وبعدين هذه أماكن كانت ساخنة. وأنا كنت أيضا ابن المنطقة. أنا كنت ابن المنطقة أيضا. يعني العامل الجغرافي أيضا ساعدني، يعني باش نساعدهم جغرافيا أيضا. لأن مثال يعني أنا نوريك باللي قاموا بحوالي 20 أو 25 حاجز مزيف، بين 20 أو 25 حاجز مزيف سنة 94 95 96 في مناطق في زيرالدا، في منطقة لابريجا، هي منطقة مش بعيدة من زيرالدا. منطقة الأخضرية منطقة ساخنة عند مدخل الأخضرية، فيه طريق وعر وطريق وطني رقم 5 كان فيه منعرجات خطيرة. كانت تقوم أيضا في منطقة عمال، وهي دعني من هذه التفاصيل لأنه هذه التفاصيل تم الحديث عنها. أعطيني عملية مذبحة لمدنيين أنت كنت حارس تشاهد أو كنت يعني تساعد في تمويه. مارس 97 7 مدنيين قتلوا رميا بالرصاص في زيرالدا في الطريق السريع على جانب الطريق السريع. 7 مدنيين قتلوا في الطريق السريع في زيرالدا. طب لماذا قتلوا مدنيين هكذا؟ أنت كنت ماذا تفعل هناك؟ أنا كنت معهم مع القتلة. أنا كنت معهم. هل كانوا ملثمين؟ كانوا أولا ذهبنا إلى حانة في حسن داي، وسكرتم هناك حتى الثمالة. exactly. وأنت منهم طبعا. نعم. أنا أقول التاريخ يعني. واحد نعم. وبعدين قالوا يلا نمشي. أنا ما كنت على علم باللي رايحين يدير لأن زي ما قلت من قبل مرات يتكلموا يقولوا راح نديروا، مرات آخر لحظة. ومشينا ونحاول كل شيء ولثموا. كانوا يتلثمون. كانت اللحاة موجودة في السيارة. نعم. كانت عندهم أشياء في السيارات دائما، أجهزة في السيارات كان أشياء لحية. لا كل شيء، بناطيل قصيرة، كل شيء قمصان ومرات. هذا الكلام دقيق للتاريخ. هذا تقول للتاريخ. طبعا من يشاهدهم يقول هؤلاء إسلاميون. هذه صارت أمام أعيني يعني مش واحد قالها لي ولا. ثم خرجوا من السيارة خرجوا وأطلقوا الرصاص على المدنيين وحبسوا السيارتين. خرجوا الناس، أطلق الرصاص عليهم ولا سبب. هل تعرف أحد القتلى؟ لا أعرف. ماذا قيل حينها حول هؤلاء؟ تذكر أنت في الإعلام في كذا؟ في الغد خرجت الصحف الوطنية أو الصحف الحكومية تقول عملية إرهابية في زيرالدا ذهب ضحيتها 7 مدنيين بخبر بسيط. والقتلة مجهولون، لكن أنا أعرفهم وأعرف أسماءهم. أعطيني أسماء القتلة بالاسم. أنا أقول لك يعني بالاسم من كانوا معك في السيارة بما فيهم أنت. طبعا ستقف يوما ما أمام المحكمة. لا أنا سوف أقف أمام المحكمة إذا حكموا الناس الذين قتلوا. يعطيني أسماء القتلة لأننا مضطرين نتوقف في الفاصل. أسماء القتلة بالاسم. أولا الضابط عباس. عباس هذا الذي عباس كان معك. نعم. كان أيضا طازير المدعو زبير.